السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في هذا الثقة. هذا الثقة كما عودتكم toujours نجيكم بجديد، toujours نجيكم بالصفحه تاعنا للمتابعين الكرام اللي toujours يحوسوا علينا. toujours كثر خيركم اللي كما يقولوا كومونتاو لنا، كثر خيرهم المتابعين الاوفياء، العائلة الكبيرة، المشاهدين الكرام. حنا واش راح نقول لكم؟ بكم انتم اللي حنا toujours في القمه، بكم انتم اللي toujours احنا نحوسوا باش toujours نكونوا معكم في الصورة، حاب يقول في المباشر. اليوم راح ندير لكم الجولة هذه، هي الجولة الجزء الثاني. حاب يقول فاتت الجزء الاول، هذه الخضراء جيتكم انا بالجزء الثاني. الجزء الثاني اللي فيه مفاجات، حاجة شابه، حاجة ما شاء الله. تابعوني خوتي. كما قلت لكم نبداو لكم بال chambre le hêtre massif، حاجة ما شاء الله، toujours من صنع ولا ايادي جزائرية اللي نخدموها حنايا كما يقولوا هنايا في ولاية تيبازا بلديه القليعه. هذه la chambre le hêtre اللي فيها 2 متر 80 في الطول، حاجة كما يقول لك الخشب الزان اللوحة، كما يقول لك حاجة ما شاء الله، la finition والديكور. ال chambre هذه اللي درنا لكم deux spots هنايا يشعلوا en bleu. حاب يقول درنا لكم حاجة moderne، حاجة تاع هذا الوقت 2021 اللي رانا toujours حنا نخمو على المشاهد الكريم اللي يحوس حاجة اللي تهمو بزاف واللي كما يقول لك تخرج له شابه. la chambre هذه اللي la coiffeuse تاعها خدمناها bien finie، فيها خمسة هنايا قجارات شابين، la finition toujours rail glissante، داخل كامل en bois، فيها زجاجة درناها modifiée ب la couleur. حاب يقول درنا toujours modification، حنا toujours يهمنا la finition تهمنا. le lit تاعو راه باين، la chambre هذه اللي راهي معروفة، la chambre هذه le lit تاعو les capitonnage تاعو في l'antitache 1 متر 60 على 1 متر 90. les tables de nuit تاعو درنا لكم moderne يشعلوا بال LED bleu. la chambre هذه اللي ما شاء الله حاجة الله يبارك، toujours la finition. هاي ليك هنايا درنا لكم زاج تاعها moderne، درنا لكم هنايا ب l'incision هنايا التزواق تاعها toujours ما شاء الله، toujours بال décor la finition، حاجة اللي تهم قلت لك surtout المراة الجزائرية. la chambre هذه اللي دارت 22800 مع النقل والتركيب، 22 مليون و800 لجميع الولايات مع النقل والتركيب. اتصل كل حاجة توصل عندك لباب الدار. نزيدو نوليو notre chambre خاوتي، رانا ولينا لكم notre chambre. la chambre هذه ميليسا deux، حاجة ما شاء الله، حاجة اللي مخدومة كامل بال bois rouge، la finition décor. حنا اللي تجي عندنا باذن الله تعالى اللي ما يشريش يتنزه، النزهه كاينه في محلات اثاث الثقة. la chambre ميليسا هذه اللي فيها quatre portes خدمناها bien finie، la finition ال décor، حاجة كما يقولوا اللي تهم كما يقول لك ال client algérien ولا الاخوة تاعنا. la chambre هذه اللي مخدومة simple كما يقول لك ب décor simple simple بزاف. نبدا ب le lit تاعها، le lit تاعها اللي capitonné بال beige، خدمنا هنايا كامل croisé، حاجة ما شاء الله. خويا حليم السلام عليكم، واش راك لاباس؟ معليش خويا. السلام عليكم خوتي، راكم مع خويا خليل كما عودناكم دائما بالجديد، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم وراضيين علينا، وزيدوا تبعوا ويشرح لكم كاع ان شاء الله. وكما قال حالي نحن الاصل والباقي تقليد، حنا راكم هنا في القليعه، ما كاش في notre ولاية بالاسم تاعنا، اسم تاعنا الاعلام يبقى toujours هنا في ولاية تيبازا بلديه ولا دائرة القليعه. حنا واش راح نقول لكم، la chambre هذه اللي خدمناها قلنا لكم بالباش 260 في العرض، 290 في الطول تاعها، كما يقول standard le lit standard capitonné في le beige، la finition ما شاء الله، حاجة اللي كما يقول لك toujours تهم les clients تاعنا. la coiffeuse عذرا، la coiffeuse تاعها اللي مخدومة bien finie، درنا لكم هنا style باش الانسان يقدر يشوف روحو كامل لهنايا. حاب يقول بلا ما يستعمل ال miroir تاع كما يقول لك la garde-robe، هنا الانسان ولا المراة تقدر تشوف روحها complet. درنا لكم قاعدة زجاجيه من هنايا، la finition تاعها bien finie، le bois c'est le bois rouge، كما قلنا لكم quatre portes، حاجة اللي فيها double dressing وين تعلق المراة وين يعلق الراجل، les étagères تاعها ولا الدفات تاعها حاجة ما شاء الله في الخشين، le bois بال garantie. نولي notre chambre، ال chambre اللي راح دير ال buzz هاد السمانه. ال chambre اللي راح تكون مطردقه، هذه 15 800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات، 15 مليون و800. Toujours le pack راهو باين، le pack اللي الانسان يقدر يشري على برا ب 5 ملايين et quelques، حنا تشري عندنا غير 3 مليون. Matelas D30 premier choix، 12 سنة garantie، semi coffré، pouf تاع ريش، porte-manteau، زوج مخايط والمسند. هادو كما يقول لك راح تشري نص حاجة باش تدي بزاف حوايج من مؤسسة هذا الثقه. تبعوني notre chambre. كما قلنا لكم، المفاجاة toujours في هذا الثقه، من صنع محلات هذا الثقه. هذه المفاجاة اللي ال chambre هذه اللي ما قبل الناس كانت تخلص فيها ب 16 مليون و800 غير مع النقل والتركيب، هذه الخطرة ومن بعد هبطنا لها في السومه، رجعنا لها 15 800 مع النقل والتركيب. هذه الخطرة رجعنا لكم ب 17 مليون، فيها المفاجات بزاف. المفاجاة الاولى هو le pack اللي راهو معاها، le pack هذا اللي تشريه انت ب 5 ملايين في المية، حنا نعطوه لك gratuit من la maison 17 مليون، ونزيد لك النقل والتركيب واصله حتى لباب الدار. حاب يقول 17 مليون، matelas semi coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند، ونجيبها لك ونركبها لك. العرس راح يكون مهدي من مؤسسة هذا الثقه. هذه la chambre اللي راهي دايرة succès كبير، حاجة ما شاء الله، la finition trône، حاجة ما شاء الله، quatre portes، حاجة ما شاء الله. نذكر لكم الاسم تاعها، trône quatre portes، مخدومة كامل بال bois rouge، من صنع محلات هذا ثقه. Toujours كيما يقول لك، للاناقه عنوان ولا للجودة عنوان. حنا toujours العنوان تاعنا باش نثيقوا روحتنا مع les clients تاعنا. La chambre هاي قدامك، la finition، la chambre اللي قلنا لكم خدمنا لها quatre portes، deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes، حاجة ما شاء الله، حاجة mixte، حاجة اللي تهم كما يقول لك اللي عندهم الذوق كما يقول لك العالي، surtout النساء اللي يحبوا حاجة la matière و la qualité و la quantité. عيطوا، كل حاجة توصل عندكم، كاين السلعه. حنا رانا هنا باش نفرحوا بكم وانتم تفرحوا معنا. La chambre اللي خدمنا لكم كامل بال LED، تشعل بال LED كامل، soit في la coiffeuse ولا في les tables de nuit ولا في ال garde-robe. ال garde-robe اللي درنا لكم deux spots، من الفوق ومن تحت، تشعل من الفوق ومن تحت. هنايا شابه في النهار وشابه في الليل، عندها نظره كما يقول لك قوية قوية بزاف في النظرة الليلية. La chambre هذه راح نعاود لكم السعر تاعها والاسم، trône ب 17 مليون، واصله راكبه، matelas semi coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند، العين المكان. اتصل، هذا الثقة تعطيكم جديد. تابعونا notre chambre. كما قلنا لكم خوتي، la chambre اللي رانا جيناكم دوكا بها هي la chambre gold. للمفاجاه تاعها خدناها 4 portes هاد الخطره، ماشي 3 portes. لي la finition تاعها style hêtre، اللي ما يعرفش يقول هذه hêtre، mais هي c'est le bois rouge première، حاجة bien finie، la gamme. حنا كي تتصل كل حاجة تلحقك ب la gamme، حاجة la qualité و la gamme و la quantité. كما قلنا، la chambre هذه اللي فيها كما يقول لك 4 portes، حاجة ما شاء الله. La finition درنا لكم هنايا un grand كما يقول لك حاجة في الوسع، ترفد حاجة ما شاء الله تاع dressing، و le même temps درنا لكم un tiroir برايه coulissante. La finition هي اللي تهمكم toujours. Côté droit toujours quatre étagères لهنايا، ربع دفات، المراة عندها واش تستف قشها. و côté gauche كيف كيف. نولي le lit تاعها اللي خدمنا هذه الخطرة من غير العاده، حاب يقول semi cuir. La finition كيما يقول لك الله يبارك، و le bois toujours le bois rouge bien fini، كيما يقول لك بالعقليه تاع le hêtre. La finition تاعها والديكور، les tables de nuit اللي درنا لكم انا نشعلوا بال LED مع قاعدة زجاجيه، toujours رايه glissante. La coiffeuse اللي كانت دايرة ال buzz ودايره المفاجاة الكبيره. La coiffeuse اللي تهم المراة الجزائرية هي انها تقدر تشوف روحها complet في la coiffeuse هذه. و le même temps درنا لها هنايا كيما يقول لك ثاني باب، حاب يقول coulissante تاعها يجي style كيما تاع la garde-robe. حاب يقول هنا تقدر تسد فيه القاع تاع الريحة تاعك وتقدر تسد فيه n'importe حاجه. نولي لهنايا اللي هي toujours ربعه هنا جارات كامل برايه coulissante. هذا الثقة toujours هي حاجة اللي تهمنا فيها، هي اننا كثروا معنا les j'aime، كثروا معنا الطلبات تاعكم. حنا رانا هنايا باش نوفوا الوعود. ويسمحونا بالك اللي ما لحقناش باش نرفدوا عليهم ولا اتصل. عندنا les quantités، عندنا الغاشي بزاف اللي راهم يتصلوا، رانا معاكم واحد بواحد. اللي عنده commande راهي في اقرب الاجال ان شاء الله تكون عندكم. تبعوني نزيد نوريكم ال chambre تاع هذه، ال chambre اللي دارت باش نولي للتذكير بك 14 مليون و800 مع النقل والتركيب، واصله وراكبه لجميع الولايات. تابعني خويا كالعادة. la chambre اللي هضرنا عليها هي la chambre هذه، تفرج فين خويا حريم السلطان على المباشر. la chambre هذه من صنع محلات toujours اثاث ثقه، حنا اللي نخدموها، تدي حاجة كما يقول لك confiance. عندنا في le noir تاعها sur commande، تتصل تكومونديها توصل عندك حتى باب الدار وخلصي دارك. وعندنا le blanc disponible، هاد الساعة راهي كاينه منها الحمد لله، خدمنا la quantité وماناش واصلين بها. كثر خير ربي وكثر خير الناس اللي ثيقت روحها معانا وشرات علينا وفرحت معانا، وكثر خير ربي. نولي la chambre هذه اللي قلت لك فيلم حريم السلطان، عندك ما تشري وعندك ما تتنزه وعندك ما تشوف الناموسيه، ولا كيما نقولوا بالاحرى بالكلمة ولا بالعلميه القبة القديمة. هذه ال chambre اللي خدمناها كما يقول لك toujours كثر خير وحمزة هو المصمم، هو كما يقول لك ال finisseur تاع la chambre حريم السلطان، ولا بالاحرى حنا سميناها الملكة. la chambre هذه اللي خدمنا la coiffeuse تاعها blanc بال doré، la chambre اميره هذه اللي خدمنا لها la chambre هذه كما يقول لك قوة القوة. la finition تاعها ما شاء الله تشعل بال les spots، وعندك من تحت ثاني les spots. les tables de nuit تاعها تبعني تشوف les tables de nuit تاعها ثاني يشعلوا toujours هنايا بال LED. la finition فيها les deux côtés، la finition كيما راح تشوف هنا، راح تشوف ال côté هنايا. ال chambre هذه اللي خدمناها le lit تاعها متر و60 على متر و90، عندك العلو تاعها فيها 2 متر 30. واش راح نقول لكم السعر تاعها راهي قوة 19 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. حاب يقول انت اتصل توصلك السلعة حتى لباب دارك وخلصي دارك يا مبارك. تبعني ال chambre اللي قدامها nouvelle sirène، حاب يقول ال chambre جديدة اللي دخلت جديدة اللي راهي دايرة succès. خونا تاع بوسماعيل بالبركة عليك، اللي راهي ال chambre هذه على بالي باللي عجبتك بزاف وفرحت بها وعطاو لي ال message تاعك، كثر خيرك وبالبركه عليك من هذا المنبر من محلات اثاث الثقة. ال chambre هذه اللي bien finie، مخدومة bien finie ب décor شباب، حاجة ما شاء الله. خدمنا لكم هنايا la finition كامل، شو la finition toujours ب l'incision، حاب يقول الديكور تاعها كامل ب l'incision. هنا خدمنا لكم blanc بال doré، la finition le bois toujours يقعد le bois rouge، حاجة كيما نقولوا ما شاء الله. هاي قدامك la finition، السلعة هي اللي تبيع روحها، حنا الا السبه و les clients تاعنا ان شاء الله حنايا كيما يقولوا ماذا بينا باش نفرحوا يفرحوا معنا. هذا هو كيما يقول le plaisir تاع كامل، حاب يقول كامل الخدامة تاع محلات اثاث الثقه. نشكر الاخ اللي راه يصور مسكين راه يتعب معنا، حنايا رانا كيما يقول لك المجهود تاعو ان شاء الله يكون في ميزان الحسنات ان شاء الله. هو toujours يعطيكم l'image، هو العين تاعكم، هو عينيكم، بلا به نتوما ما تشوفوا والو. ان شاء الله تعطوا له تحية، ان شاء الله تعطوا له كيما يقول لك petite dédicace من عندكم في les commentaires وال j'aime. نولي le lit تاعها اللي مخدوم 260 على 290، لو كان نحسبوا en général مع les tables de nuit maximum 2 متر 80. حاب يقول من هي لهنايا 2 متر 80، عندك قلنا 260 على 290. la finition toujours capitonnée، حاجة ما شاء الله. la coiffeuse لهذه الخطرة اللي راه كيما يقول لك النساء اللي زارونا، les clients اللي زارونا لهنايا surtout منهم النساء، عجبتهم كاع الهيئة تاعها، la finition تاعها، الديكور تاعها، قال لك حاجة ابداع. وحنا رانا هنا باش نمتعوكم، ماشي غير نبدعوا في صوالحنا، حنا رانا هنا باش تتمتعوا معنا، تتنزهوا معنا. واش راح نقول لكم في الاخير؟ سمحونا لا كثرنا عليكم، انتوما كما يقول لك انتم راح تولوا الاصل، وحنايا رانا هنا باش نبقاو toujours باقيين ماشي للتقليد. حنايا السعر تاع هاد la chambre نولي للسعر تاعها باش ما ننساهاش toujours، هذا السعر 16 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. كثرونا من ال j'aime، اتصلوا بينا، كثر خيركم انتوما، وان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. سلام.